أمير المؤمنين. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء، يغطى بالسماحة كل عيب، وكم عيب يغطيه السخاء. يا ابن الربيع. لبيك يا مولاي. خذ ابن عم أمير المؤمنين عندك، وانظر له دارا يسكنها ونفقة تعينه على عيشه، وأطلق سراح تلاميذه. في الحال يا أمير المؤمنين، في الحال. جزاك الله كل خير يا أمير المؤمنين. حللت أهلا يا شافعي.